احكي لي. ايه. منو تحب اكثر واحد؟ امي. زين ومنو بعد؟ ابويا. وبعد؟ اخوتي واصدقائي. هو هذا الحب عندك؟ لا لا لا، انت تقصدين منو احب لو منو اعشق؟ اي مو فرق؟ اي صدق. زين منو تعشق؟ اعشق ريال مدريد. ايش بيها؟ شجع برشلونة.